طبعا بعد ما قطعناه بالشكل ده هوت اللي هو ده بالشكل ده كده كده هوت كده كده اهو كده كده هوت، ودخل لازم هو بحاله ما قطعناهوش ماشي اهو. بنروح جايين بقى حاطين الملح خلاص، ومش هقول بقى معلقتين والكلام اللي بيتقال ده، لا هي انا بحط بيضه كده اهوت، وبروح جايه مقلبه الملح، هتم احط ملح لغايه ما البيضه تروح جايه ايه اهي مقلباها كده لغايه ما البيضه تطلع فوق، تطلع فوق يبقى الملح بتاعه كويس اهو اهو كده اهو ماشي اهو خلاص. وبعد كده بروح جايه مشايله طبعا البيضه عشان ما تتكسرش، واروح جايه مفرغاه عليه بقى عليه كده اهو اهو كده ماشي كده اهو خلاص، لغايه طبعا ما يتملى الاخر. بس قبل ما املاه للاخر بروح جايه حاطه عليه شويه شطه وشويه شطه اهي من هنا ومن هنا ماشي. وبعدين بروح جايبه مكمله الميه بتاعته للاخر طبعا اهي اهي ده كده وده كده اهو شايفين اهو، وده كده اهو خلاص، وبالهنا والشفا.